السلام عليكم قطع السفيرات، كي درتو؟ لاباس؟ صحة فطوركم اللي فطر واللي مازال الله يتقبل الصيام ديالو. وها هي الطلبيه يلاه وصلتني اليوم، وصلت قبيلة وانا كنت غادا نخرج ما قدرتش، يلاه فتحتها غير دابا. المهم هذه هي الوريقات ديالنا وديال شي بنات. اول حاجة قهوي، نجيب الاسنان ودي سوا كيعاوني. DXN. DXN number 1. ولدي ولا حافظه يسمع تيقولها. يعجب الاسنان. هادو من بعد غادي نحل لكم كل واحد وشنو كاين. هادو مكملات غذائية، كيوصل كلشي سبحان الله العظيم. l'emballage شي حاجة يعني ما يخسر ما والو، داكشي في الامان. هادو ما عرفتش شنو هو، المهم تنحلو غادي نوريكم شنو هو. كيديروا هنا هكا هكا كيديروا هكا هكا. هاد الاسنان الصغار، خديت صغار وخديت حتى من الكبار، يعني واحد. هاد الكرتونات غادي نحلهم ان شاء الله وغادي نوريكم شنو هما. هاد الكرتون شتي ولدي كيعاوني، شتي تبارك الله، الله يرضي عليك. DXN. DXN number 1.